السلام عليكم أبناتي وأخواتي. نقول لكم نعاود لكم واحد الكارثة دازت علينا في دبي. السلام عليكم أبناتي يا خواتاتي. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ دوزتو العيد مزيان؟ الوغ ان شاء الله يمشي علينا هذا المرض وترجع كل واحد يرجع كما كان. يا ربي يعفو علينا من هذا المرض. هذا الشيء اللي كاين. وغادا نقدم لكم هذه البنت، هي اللي تدير لي المونتاج. سلام، سميتها ابتسام، هي اللي زعمتني لهذا اليوتيوب وانا ما بغيتش نديرو. بقات علي طاطا لي طاطا، قلت لها يلا بغيتي نلعبو يلا نلعبو. واش غادا نديرو؟ الوغ غادا نقول لكم نعاود لكم واحد الكارثه دازت علينا في دبي. دازت زعما في الاول سال كارثه، من بعد عاود رجعت تضحك والحمد لله. هذاك النهار اللي وصلنا لدبي، وصلنا دخلنا لوطيل، قسنا استرحنا دوشنا لبسنا حوايجنا، قلنا نخرجو ندورو شويه. خرجنا مشينا لذاك برج خليفه، درنا تصاور وفيلمينا وكل شيء. من بعد حيت كنا راجعين شدينا المترو، خرجنا من المترو، البنات جاهم الجوع وكنا خص لوطيل درنا معاهم العشاء نتعشاو. هكذاك ميقات ويتو خصنا نكونوا في تما. نو كيشودوا البيبان في 9:30. تشدوا اللبان مع 9:30 وخصنا نكونوا تما باش ندخلوا نتعشاو. الوغ البنات جاهم الجوع بقاو تيتجراو، شي تيجري على شي تيجري على شي. وكاينين شي ناس اخرين معانا، كاين اللي تيقدر يجري كاين اللي ما تيقدرش يجري. الوغ انا مشاو البنات سبقوا تبعتهم، انا زعما حاذقه. انا الشارفه تابعاهم تنجري معاهم. بقينا يلا كنتابعاني واحد جوج عيالات، دوك جوج عيالات هما عياو رجعوا للور بوحده بقات ترجع للور، وحده خلاص حتى هي تلفات. هي بعداك فكرات شدات الطاكسي وصلت حتى للوطيل. انا بقيت تابعه البنات ياش هادشي البنات راه طويله، هادشي راه طويله شي ما عمر زعما لوطيل ما قبيله دزنا فيه ما كانش طويل هاد المشيه. دونك كنا بثلاثه بينا، كنا ثلاثه د العيالات، كنا ماشيين ثلاثه البنات. تما ثلاثه البنات وانا الرابعه. صافي ثلاثه البنات. بس هادشي العيالات ولا البنات؟ العيالات سي العيالات الكبار، والبنات سي البنات الصغار. خدك بون بثلاثه د البنات. بدلوا بيتيزي الثاني كوم سالا. فوالا بون كنا ثلاثه د البنات. واحد ديك المره اللي كومون نجي اوكيبي يوكا كنا ديك الفواياج كوبيا ديك مكو ليكيب ديالنا ديال الفواياج كوبيا علي بون وي نو ديك المره اللي دارت لنا ديك الفواياج قالت لنا زعما سيروا في ديك اللوتيل وجريو ومشيو في ديك اللوتيل وشدوا ديك نقول ديك مول اللوتيل زعما يفتحوا يخليو الريستوران الباب ديال الريستوران مفتوح. واخا دوك كنشوفو ماخرين بداو يجريو وانا قدامهم، طاطا مورايا، وقلت لها صافي اجي نبداو نجري. انا بديت نجري وطاطا مورايا تقول لي علاش كتجري علاش بدينا نجريو 4 بينا. اخرى ماشيه من جهه واخرى ماشيه من جهه، لا من جهه هادي نو من جهه هادي. طاسيون طلعنا. الوغ انا تابعاهم تيجري ويجري حتى تيتلفوا ما تلقى فاش يردوا بالراس. يا ما عارفين غادي ندوزو، تنقول لهم جلسوا نعاينوا الاخرين ونمشيو معاهم. دوزنا من جهه لا عاودوا ورجعوا من جهه اخرى وتيجري وتيخليوني انا الثالثه تيدوروا ويقولوا لي ازيدي صافي لقينا نزيد تاتا. في الاخر ما لقينا والو، بقينا متلوفين في ديك دبي
والله لا. دابا ديك الطريق هيدا وديك لوطيل كان من الجهه هادي، وحنا في الصباح مشينا من الجهه هادي ودخلنا في لوطيل هيدا. دونك حنا يزبالنا بحال ديك الطريق ديال الصباح، ولكن لا، الطريق ديال العشيه وديال الصباح ما كانتش بحال. دونك بدينا ندوزو، وانا قلت الا كان ديك الطريق بحال ديال الصباح من الجهه هادي، مشينا من الجهه هادي وبدينا ندورو في ديك الديور، ما جبرنا لا لوطيل لا الضو لا الناس لا والو. بقينا متلوفين وياش فين ماشيين؟ عندكم التليفون بلاتي نمشيو نشوفو في الجي بي اس ما عاد شنو. اوكي صافي، بغينا ندورو نشوفو ما جبرناش لوطيل تا مشينا. دابا ديك الطريق كبيره بزاف، وملي كتوصل لاخر الجاله كتجبر واحد لو بوغ. لو بوغ ديال البحر وكلشي، وصلنا حتى لو بوغ، ديك لو بوغ لا ديال البحر وكلشي ديال لي باتو وكلشي، وجبرنا لي باتو حنا نشوف ديك لو بوغ. ماشي هنا سي با لا، سي با بوسيبل، امبوسيبل داكشي. وشفت التاتا قلت لا سي با بوسيبل، نرجعو في ديك الطريق. رجعنا في ديك الطريق الكبيره وقزنا قدام واحد لوطيل. شنو نقول لك، بعد عاودتكم تاتا والله لا. سي با لوطيل، سي ان صال كوم لا صال دو فيت. نو سي لوطيل، العروسه كانت خارجه من اللوطيل. نو سي لا صال هذيك دو فيت، مكتوبه فيها لوطيل مي كدايره بحال لا صال يا مي سا سي لا ريسبسيون وي. لتحت. الوغ واحد العرس ديال الهند، هنديين، واحد ما نعرف واش ديك المراه غاديه للحج ولا عروسه، سي مراه شابه. لا العروسه اخرتي حنا وبدينا نسقسيو زعما فين هو ديك الاوتيل اللي تجنا لو وحده فيكم تتعقل، نقول لك قلت لها دخلي سقسيو، دخلات سقساتهم بقاو تينعتوا لها شويه بقاو نيت خارجين. ياك صافي حنايا غادا نلبسو هنايا نحضروا العرس ديال بقيت جالسه معاهم هنايا، وبداو يشطحوا اخرين كلشي بالبياض وكلشي. وديك المراه هنديه قالت لي ماشي من الجهه هادي، زعما قيو لي لينيو كوم سا باش العروسه تجوز. وحنا زعما حنا درنا بحال معروضين معاهم، حنا زعما متلوفين. حنا متلوفين. والاخرين اللي خلينا كانوا يبلوا علينا بغاو ياكلوا، حنا جالسين نتفرجوا ولا تعرفوا كولانتا ولا ما عندهم كولانتا هما في المغرب؟ يكونوا عارفينها يمكن. كولانتا لا فور بويا هذيك في الدوزيام كتجوز زعما لي زيبروف باغي بحال النيت. بدينا نجريو ما عادش نو من جهه هادي لا من جهه هادي. اوكي تلفنا مشينا في العرس، خرجنا من ديك العرس بدينا نسقسيو الناس كلهم اخر من لا ما كنعرفوش ما عادش نو. لا Dubaï Express à la recherche de notre hôtel. وديك العرس هذه مانيفيك. ديك العروسه خارجه هي كمان شيبانيه خارجه بالبياض وديك اخرين وكلهم لابسين دوك الحوايج ديالهم ديال الصاري اللي تري جولي. فني الاوتوموبيل طوموبيل مانيفيك بالورد وكلشي. او لا امي انا قلت لتاتا اجي نفيلمي داكشي ونقيوها في الفلوق ديال دبي. يا خوفان قالت لا ما بقى لنا غير نفيلميو، حنا متلوفين ونفيلميو.
يا يكونوا حبابكم مواتكم يقولوا مخلوع ما انا بنتي خلاص تكون لقيتها بلات بنتي لقيتهم بنتي بعدا كي مشيت وصلنا للوطيل لقيت بنتي خرجت من اللوطيل تتقلب عليا تلفنا في دبي. الوغ نيت هذيك ماين دوك جوج بنات هي بقات مسكينه خرجت تتقلب عليا حنيتني كنت معاهم ما غاديش نتلفوا راه قلت لا ما لقيناش نمشيو شي لوطيل نعطيهم هذيك السميه ديال داك لوطيل وغادي يوريونا حتى التليفونات ما كان خدام عندنا حتى شي واحد وي ما كانش عندنا الكارطه فيها حتى انا ما بغيتش نبينو انا جالسه حتى تغديت واخا غدا جالسه نضحك حتى نموت بالضحك زعما باش البنات كنا نضحكوا باوي باش ما يتقلقوش. واقيلا ديك البنت واحد البنت عندها الفيديو elle avait filmé. Elle a filmé? Ouais. Je vais lui demander, on sait jamais, je vais la mettre dans le fadi. ايوا من بعد نيت بقينا غاديين قلت لهم وحده فيهم تعرف الانجلي قلت لها بنتي سقسيهم شي واحد هنايا سقساتو واحد الهندي نيت لقيناهم زعما ظريفين عطاتو السميه ديال لوطيل دار لي جي بي اس في التليفون ديالو وبقينا غاديين معاه قلت له والله يا ربي وحنا غاديين نخرج خسران نيت لقيناهم زعما في لوطيل ناوضين الروينه ايش الروينه دخلنا الروينه حنا كاين ولا بناقص كاع من هاد المجيات انا تبعت البنات كون خليت بناتكم يتجلاو وانا عاودي لا تجلاو غادي يبقاو فيا حتى انا بحال بناتي الو خيت شفتهم غاديين تيتجاراو بقيت تابعاهم ودرت ما لقيت حتى شي واحد مورا قلت لا مش بقيت انا عاود غادا نتلف انا وتلفوا البنات ونبقاو كلشي نتلف انا بقيت تابعه البنات وهما تيضحكوا وانا تنضحك معاهم ما تنبين لهمش حتى نيت لقينا هذوك الرجال وصلونا حتى اللوطيل ايوا لقيت بنتي ما كايناش نو كانت الفوق كانت الفوق كانت تسارع سي خرجت ديجا ورجعت تقلب عاود في اللوطيل الاسانسور جبرنا في الاسانسور هي شافتني نيت طرطقات تبكي تتغوت فين مشيتي قلت لها ها ما ترى مش غادا ندير انا غنخليهم هما تيجريو شحال تيدوروا ويلقاوني انا موراهم شحال حنا كنا واش نوقف واش نتبعهم وتنعاود نزيد نجري معاهم باش نتبعهم باش ما يتجلاوش حنا كنا مايتين نضحك والله مايتين الضحك مي كاملين دوزنا مزيان في التالي عاود واخا دخلنا اللوطيل لقينا كلشي تيقلب ونوضنا شويه الصداع مي في التالي عاود رجع كلشي ضحك الصداع زعما كاع على حيت نيت البنات تيغوتو عليهم حبابهم علاش جراو تعرفوا بقينا بلا الماكله بلا ملي كلينا في فرنسا كلشي كيعصب علينا حتى حاجه دوزناه مزيان زعما ديك النهار واحد لوطيل دوزنا زعما واحد الفواياج دوزناه مانيفيك الفواياج مزيان ولكن ديك النهار بيبقى في بالي والله ديك النهار لقينا حنا بالاربعه بينا 20 كيلومتر بلاتي انا عندي في التليفون هذا ما دور جو في فو مونطري نوريكم 20 كيلومتر 6 ضربنا على رجلينا على ديك ايوا تكون انا رجلي طابولي بعداك طابولي ولابسين لي كلاكيط القراقه ملي كنا لابسين الشايات طابولي رجلي هاك لي زيستوار اللي دازو علينا في دبي لابد دائما كاع فيما مشى شي واحد شي فواياج لابد تتوقع له شي حاجه شي غلط اما يتجلا يا ما توقع له شي مشاكل ولا حنا وقع لنا هاد المشاكل احنا عاودنا لكم شاركنا معكم وصافي والله الا ديك كالكي شوز وسي بون كلشي عليا يا تكون عليا لا عندها لسان مقلواز وكلشي وشنو لسان عندها مقلوز بالفرنساويه نو دابا شوف انا كنخلط العربيه ماشي العربيه ديال الازرو العربيه الشمال ديال الجباله وندخل ها جوج لغات نخلط زعما الدارجه ديال المغرب ونخلط الفرنساويه واسبانيولا وشنو اخر والانجليز كنخلط كلشي وكاين شي الهضره ديالي انا كلهم كيقول لي عندي الهضره الحلوه ولكن شنو نقول لك مقلوزه هي كتسمى مقلوزه والناس كيضحكوا عليا انا ماشي شغلي بعد انا نفهمكم واقيلا ما يفهمونيش وي وي كتفهمني انتينا ايوا علاش ما فهمكش
تهضري بالجبليه الهضره تهضريها. A few moments later. لا نساوش لايك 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 انا بغيت نهضر معاهم بالعربيه. الكومنتير وتشاركوا معنا صافي. شاركوا معنا الاشتراك، فوالا شاركوا معنا بالعربيه. فوالا دونك فوالا لا نساوش ديروا اللايك الكومنتير وتشاركوا معنا. فرحانين. علي شكرا بزاف، وتنبغيوكم تنبغيو كاع كلشي اللي شارك معنا واللي ما مشاركش معنا، كلشي تنبغيوه. والله يعاون كل واحد، واللي مريض الله يعفو عليه والله يعفو على كل واحد. بسلامه سلامة. بيزو. الا بغيتو تسولوني وتعرفوا بيا مزيان كتبوا لي في كومنتير، وان شاء الله ندير لكم الفيديو السيمانه نجي ان شاء الله يا ربي. وهادشي اللي كاين. بسلامه عليكم، ابيانتو.